اللهم يا أرحم الراحمين، أذهب الوباء عن العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك عيش السعداء ومنازل الشهداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء والرضا عند القضاء والفوز بالجنة والنجاة من النار. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.